مكاتبهم أمانة التوجيه والإصلاح. أيها الطلاب الأعزاء، إن الإصلاح ليس كلمة تقال أو شعارا يرفع، بل هو منهج وعمل وموقف يبدأ بإصلاح الفرد ثم الأسرة ثم المجتمع. فإذا صلح العالم صلحت به أمة، وإذا انحرف العالم انحرفت به جماهير كثيرة. والعالم مسؤول أمام الله عن فكره وكلمته وموقفه وسكوته. ولذلك قال سفيان الثوري رحمه الله تعالى: إذا رأيت العالم يكثر الدخول على الأمراء فاعلم أنه للسنة. فالعلماء لهم دور كبير في هذا، لأن الناس يستمعون إليهم ويثقون بكلامهم. أيها الإخوة الكرام، لقد أصبح دور العلماء اليوم في زمن الإعلام المفتوح والمساحات الرقمية أعظم وأخطر من أي وقت مضى. فالكلمة تنتشر في لحظات، وقد تصلح أمة أو تضل ملايين. إن موجة الإلحاد والانحلال الأخلاقي والتشكيك في الثوابت والطعن في الصحابة والعلماء